في نوع كده من الستات اي راجل بيحبها، كل ما تقعد مع راجل معجب بيها، اي راجل بيتمنى لها ان هو يكون معاها. هي دايما تفسيراتها كده عن المواقف، وده نوع كتير جدا، وعلى فكره في رجاله كمان كده. طب ده معناه ايه؟ ده معناه ان هي حاسه او عاشت فتره طويله حاسه انها مش حلوه، او محدش مهتم بيها، او محدش بيحبها، وبتحاول تعوض ان اصل ده قدام نفسها. هي مش ممكن، يعني هي ممكن تكون فعلا مقتنعه جدا ان الراجل ده عينه منها، ان الراجل ده عمل موقف مسج بيرمي لها مسج معجب بيها، واحد تاني نظرة عينيه مش عارفه ايه، واحد تاني بيعمل ايه. هو ده هوس عندها ان تحس ان الرجاله معجبه بيها. ده لو على اساس ان هي ما بتعملش حاجه. وفي نوع من الستات هدفه القائم انه يعمل نظرات او حركات تخلي الراجل يبص لها او ينجذب ليها او هي بس ممكن تكون محتاجه تحس ده في عينيه وخلاص، محتاجه تحس ان هي احلى من مراته حتى. هو ده هدف، يعني هو مش عاوزه منه حاجه اكتر من كده. وده اكيد طبعا احساس بالنقص. دي اجابه السؤال اللي كان جاي لي. كان معاكم تينا.